الا كنتي مازال كتخدم Facebook Ads بالعقليه ديال 2022، ثلاثة ديال les campagnes، سبعة ديال les ad sets، وكل ad set فيها audience في شكل و targeting في شكل، راك غير كتضيع وقتك وكتلوح فلوسك. المشكل دابا ميتا ماشي دارت غير mise à jour صغيره، راه بدلات كلشي من H ل Z. داكشي علاش في هذا الفيديو غادي نعطيك خلاصه باش تولي professionnel في ال ads. غادي نشرحوا شنو هي ال mise à jour ديال اندروميدا وعلاش ميتا ولات باغا créatif قوي ماشي ثلاثة ديال les campagnes. اندروميدا باختصار هي واحد المحرك جديد ديال ميتا كتعاون في التوزيع ديال ال ads على الناس المناسبين. يعني عوض ما انت دير targeting ودير audience personnalisée ديالك، تقول مثلا هاد les parfums يطلعوا غير العيالات ما بين 18 حتى ل 25 عام، و les accessoires ديال الطوموبيلات يطلعوا غير رجال ما بين 25 عام ل 50 عام، اندروميدا كتقول لك هني راسك من هادشي كامل، انا غادي نديرو غير بال AI. وميتا قالت ان هاد النظام personnalisé واحسن واسرع من الطريقة اللي كنتي كدير انت manuel بثلاثة ديال المرات. وهذا plan زوين لان ميتا دابا ولات اذكى بكثير من داكشي اللي كانت عليه قبل. يعني ولات كتطلع الاشهار ديالك او ال produit ديالك الناس اللي كاين احتمال كبير انهم غادي يشريو من عندك. وباش فيسبوك كيعرف ان هاد الناس غادي يشريو ال produit ديالك؟ لانه déjà عنده ال data ديالهم وكيتصنت على les microphones ديالهم ويقدر يحل حتى الكاميرا ويشوف هذوك الناس علاش كيقلبوا بالضبط. يعني دابا عوض ما بقيتي كتحمق راسك ودير واحد ال audience اللي يكون personnalisé وتبقى تقلب على المنطقة وال région والرجال والنساء و l'âge من كذا وكذا، ميتا قالت لك بلا ما تحمق راسك، بلا ما تمشي عند شي agence هما اللي يطلقوا لك ال ads ب 1000 او ب 1500 درهم، اعطيني غير واحد ال signal وواحد créatif يكون قوي وخرج راسك من باب واسع. وغادي نرجعوا نقولوا الجملة اللي قلنا في الاول: الا كنتي مازال كتخدم بالعقليه ديال 2022 اللي كنت شرحت لكم شحال هذه وشرحوها بزاف ديال الناس في اليوتيوب، ديال ثلاثة ديال les campagnes، وكل campaign دير فيها مثلا ثلاثة او سبعة ديال les ad sets، وكل ad set دير فيه audience في شكل ودير واحد ال créatif اللي يكون عيان، راك غير كتضيع وقتك وكتلوح فلوسك في الارض. وغتقول لي وريني الحاجة اللي ما خصنيش نلوح فيها فلوسي، هي Click Card. هاد الكارت وصلتني اليوم، واللي عجبني فيها واحد الطريقة smart باش تقدر تبارطاجي المعلومات ديالك. يعني عوض ما تبقى تطبع بزاف ديال les cartes visite وتفرقهم على الناس وتبان انت في العقلية ديال 2022 للناس اللي كيخدموا ال ads، غير ب scan او لا بال NFC تقربها من التليفون وصافي، كيطلع ال portfolio ديالك او لا المعلومات ديالك. وهاد المعلومات تقدر تحكم فيهم شنو بغيتي يطلع بالضبط، واش النمرة ديال الواتساب او la localisation او شنو كتخدم او ال portfolio ديالك او les produits اللي كدير او الاثمنه ديالهم. وفيها اربعة ديال les profils تقدر تبدل ما بيناتهم غير بالنمره ديالك في الواتساب. يعني تقدر دير profil ديال ال business، profil ديال restaurant الا كان عندك انت مثلا شي محل ديال الماكولات، تقدر دير profil ديال التصوير، تقدر دير شي profil يكون personnalisé ديالك وتبقى تبدل بيناتهم كل ما حضرتي شي événement معين. وال qualité ديالها راها واعرة بزاف، هادشي باين غير من ال packaging ديالها. غادي نخلي لكم ال link ديالها في ال description اولا في اول commentaire، يمكن لكم تكومونديوها وتحيدوا من العقلية ديال 2022. ونرجعوا للفيديو ديالنا. دابا ملي داكشي ديال 2022 ما بقاش واكل، شنو هو السلاح اللي بقى لينا حنا باش ما نلوحوش فلوسنا في الارض؟ وهنا ميتا كتقول لك هو ال créatif. اللي ما عرفش شنو هو ال créatif، هو الصورة او الفيديو او ال texte او ال carrousel. يعني هنا ميتا كتقول لك السلاح ديالك باش تخدم ال ads دابا هو ال créatif، وكيتكون من بزاف ديال الحوايج. اول حاجة هو الفيديو، ثاني حاجة هو الصوره، ثالث حاجة هو ديك 3 ديال الثواني الاولى اللي كتسمى ال hook، هي اللي كتخليك تشد ال client. نفس الدخلة اللي درت لكم في هذا الفيديو هي ديال الا كنتي مازال كتخدم بالطريقة ديال 2022 راك غير كتلوح فلوسك. انا بنادم une fois كيسمعها كيحاول يكمل هذا الفيديو حتى الاخر. ورابع حاجة هي ال caption، وخامس حاجة هي الرسالة اللي بغيتي توصل في هذا ال créatif. يعني اذا كان عندك واحد ال créatif ميت بحال ديك اللي كدير شحال هذه ديال عندك الدوالي، عندك كذا، الفخاذ، هذيك التخربيق، راه واخا دير احسن targeting وتقلب على احسن audience في العالم، راه ما غادي تصور حتى زفته من الفيسبوك Ads، غادي تبقى غير تحرق فلوسك. يعني دابا كنقولوا باختصار ان ال créatif كيساوي targeting. ودابا نجيو للتطبيقي وغادي نشدو ال PC ديالنا وغادي نعطيكم واحد المثال واضح. الا بغينا نخدموا photo ad، يعني في ال créatif ديالنا ما بغيناش نديرو فيديو، بغينا نديرو غير photo ال produit ديالنا، ما غاديش خصنا نجيو نشدو ال produit ديالنا هو هذا، نحطوه في background بيضاء ونكتبوا عليه واحد الكتابة ديال الثمن كذا وكذا، التوصيل مجاني، ونطلقوا ليه ال ads ونبقاو نتسنى الرزيق يجي. الطريقة ما بقاتش خدامه. ال créatif ديالك دابا خاصو يبين ثلاثة ديال الحوايج: يبين المشكل، يبين الحل اللي هو ال produit ديالك، اللعيبة ناضيه، ويبين قيمة القيمة ديال ال produit ديالك. قبل وبعد، يعني كتبين المشكلة وكتبين ان ال produit ديالك هو الحل وكتبين قبل وبعد. donc نعطيكم واحد المثال، مثلا انت كتبيع هذا ال organizer ديال الطوموبيل، هو اللي كيدار مثلا في الماله اللور اللي كتعطيك الماله صغيرة والسكر مليوحين والقراعي وداك التخربيق. ما غاديش نجيو نحطوا ال produit ديالنا هو هذا ونقولوا لهم صافي شريو عندنا ال produit ب 279 درهم والتوصيل مجاني فين ما كنتو في المغرب. لا، غادي خاصنا نبينوا المشكل، نبينوا مثلا ان الطوموبيل مرونة، الماله ديالها عامرة بالحوايج، بالسبرديلات، بالتخربيق، هذا هو المشكل. ونبينوا ال produit في المرحلة الثانية هو الحل، ونبينوا ثالثا قبل وبعد، قبل كيفاش كانت الطوموبيل مرونة وبعد ما غتاخذ produit كيفاش غتولي الماله ديالك organisée وغادي يبقى لك واحد ال espace كبير فين تقدر تحط الحولي ديال العيد. ال video ad، الفيديو غالبا كيكون اقوى من الصورة في ال creative ديالك، وغادي نعطيو به حتى هو واحد المثال اللي خاص يتوفروا فيه واحد الشروط باش يكون ناضي كناضي. الفيديو اول حاجة غادي خاص يكون فيه واحد ال hook اللي قوي بزاف، هذيك 3 ثواني او 5 ثواني الاولى خاصك تقول فيها شي حاجة اللي تفرقع على بنادم العقل ديالو. ثاني حاجة خاص يكون فيه واحد ال demo خفيف، يعني عندك واحد ال produit كتبيعو ما تخليش الناس بزاف ديال التساؤلات، دير لهم واحد ال demo ديال طريقه الاستعمال ديال ذاك ال produit لكن باسرع طريقه ممكنة باش ما يكونش الفيديو ممل وطويل. وثالث حاجة خاص الفيديو يكون قصير، ما يديباسيش 15 ثانية او ال max 20 ثانيه، اما لا كان الفيديو طويل راك قتلتي راسك من الاول. الفيديو كيمشي بهذه الطريقه، عندك هذا المشكل، ها هو الحل، ها كيفاش دير الحل، وها هو الثمن وشحال التوصيل باش يوصلك حتى لباب الدار. وملي تحط الفيديو في ال ads حاول ان ال caption ديالو تكون قصيرة وتكون واضحة وال click to action تكون باينه، وحاول اهم حاجة تجنب les emojis اللي كيكونوا وسط من ال caption. ونجيو ثالث نوع ديال les créatives اللي هو les carousels. ماشي غير تقول حكايه، قال لك خاصك تنوع في les créatives ديالك وديرهم كاملين، دير تصويره ودير فيديو ودير carrousel. Carrousel عنده واحد الشروط كنديروهم ملي كيكون عندنا واحد storytelling او عندنا واحد les étapes ديال واحد ال produit خصنا نتبعوه باش نوصل للنتيجة النهائيه، او عندك واحد الحاجة اللي الناس ما غاديش يعرفوا كيفاش يستعملوها. هاد الفروج غادي يدير لنا الطيارة. المهم مثلا عندنا هذا ال produit اللي كيحيد الشعر من اليد. في الاول نقدروا كيفاش نخدموا ال carrousel، نشدوا الصورة ديال تبان اليد مزغبه ديال البنت مثلا، هما اللي غالبا غادي يبغيو يحيدوا الزغب. ثاني التصويره غادي نديروا فيها ال produit كيتابليكا فوق من اليد. الطريقة الثالثة او الصورة الثالثة غادي نديروا فيها كتمسح يدك بحال هكا، والصورة الرابعة غتبان فيها ال résultat ان يدك ولات ملطه. يعني هنا عندك اربعة ديال الصور، كل تصويره كتبين لك les étapes، الطريقة الاولى، الثانيه، الثالثه، والرابعة هي النتيجة النهائيه. ماشي تجي دير carrousel وانت ما عندكش هاد les étapes، غادي تبيع غير واحد produit قرعه ديال الماء ولا شامبوان وغادي تحط نفس التصويره اربعة ديال المرات، هنا غادي تكون قتلتي راسك. اذا من الاخر ميتا مع المحرك الجديد ديالها ديال اندروميدا ولات كتفهم بالضبط شنو كيبان في الاعلان ديالك او شنو كيتقال في الفيديو ديالك. ولو دير واحد ال creative بالدارجه، ال AI ديالهم او الروبو ديالهم ولا كيفهمك شنو كتقول وشنو بغيتي توصل. يعني انت ما بقاش الخدمة ديالك انك تدبر على 20 audience مختلفين، عندك واحد ال targeting اللي يكون مزيان، تختار ما بين 18 حتى ل 20 عام وتبقى تحمق راسك. وهذا ال plan كانوا بزاف ديال الناس كيوحلوا فيه وكيضطروا انهم يمشيو عند شي واحد يخدم لهم ال ads او يمشيو عند شي agence هي اللي تطلق لهم ال ads. دابا ميتا ولا تقول لك بلا ما تبقى تحمق راسك بهذا الشيء، اعطيني واحد creative اللي يكون قوي بزاف، كيتكون من صوره، كيتكون من فيديو، كيتكون من carrousel، ويبين ال produit، يبين المشكل، يبين الحل، يبين les étapes، يبين قبل وبعد. وهنا انا غادي ندير لك الخدمة الاخرى كاملة. وبالتالي اذا كنتي مازال كدير الطريقة ديال 2022، هذه ثالث مرة غادي نقولها لك، ثلاثة ديال les campagnes، كل campaign فيها سبعة ديال les adsets، وتبقى تضيع واحد 2 سوايع باش يلاه تطلق هذاك ال ads، راك غير كتفرق الزكاة على ميتا. وما كرهتكمش تقولوا لي في الكومونتيرات واش الفيديو الجاي نوريكم على كيفاش تخدموا ثلاثة ديال les créatives مختلفين او كيفاش تخدموا شي structure جديدة ديال فيسبوك Ads 2026. والناس اللي مازال كيتسناو الفيديو ديال كيفاش تجيب طوموبيل من المانيا، دوزها في الديوانه وتدخلها المغرب، نديروا la comparaison مع الطوموبيلات اللي كيتباعوا عندنا في السواق، راه الفيديو قريب يوجد ان شاء الله. Donc الا كنتي كتسنى هذاك الفيديو ما تنساش انك تخلي like و subscribe، ودمتم راكم عارفين سالمين.